On voit du ciment. En Italie, on est presque dans le. Ça, c'est un problème. كنا سعداء اليوم أن نستقبل واحد العدد كبير من سفراء الدول الأوروبية وأيضا سفيرة الاتحاد الأوروبي بالمغرب. كانت فرصة للتعارف وأيضا لتقديم برنامج عمل ديال الجماعة وأيضا واحد الجزء من برنامج التنمية الحضرية. وهذا المساء كانت فرصة للزيارة ديال واحد من المعالم الأثرية التراثية المغربيه، ماشي فقط في جهة سوس ماسة ولكن في المغرب، اللي هو قصبه اكادير وفلا، اللي عرف واحد التهيئه مهمة واعاده التهيئه ديالو، الهيكله ديالو، الترميم ديالو، واصبح اليوم واحد المعلمة اللي يمكن تستقطب السياح سواء الوطنيين والدوليين وتقدم واحد الصورة اخرى الجاذبية ديال مدينة اكادير، ليس فقط اكادير الشاطئ واكادير يعني الشمس ولكن ايضا اكادير الثقافه، وهو المحور الاساسي اللي كان في برنامج ديال التنمية الحضارية اللي عطى صاحب الجلاله نصره الله الانطلاقة ديالو في 2020. 50 hectares sur la forêt de Sokojef, 35 hectares au grand parc métropolitain de Tikjikine, sur un quartier. Je peux citer le quartier. غصة دي سوس محبايرة نستقبل يعني الوفد السفراء الدول الأوروبية اللي كانوا معتمدة حماس المغرب وأيضا السفيرة للاتحاد الأوروبي. نستقبل غصة زيك صباح حماس المقر الجماعة، تلقى فرصة نقدم يعني موجز لبرنامج عمل الجماعة 22 27 حتى البرنامج التهيئة الحضرية وقدير نجز أيضا صدار نفتان سكريات الصورة دار أغراب التذكار لا إن حكمت الأقدار نلقى صدار حتى الحديقة بن زيدون اللي نقدم تجربة تدبير الحدائق حماس وقدير التصور المجلس كيس حتى في اطار الساقيس المياه العادمه تدقوتاد نيويتني تسمى القلعة كاديرو فلا زران كيس كل الاشغال اللي كيس تيسكار اعاده تهيئان عجبتني الخيرات بزاف. ياكد بان كادير دارسين بزاف في الامور اللي بارزتو همانين، ماشي فقط غير البحر دما سنتفوكت ولكن ايضا الثقافات الحضارة اللي تميز المنطقة هاد نسوس ماسه.